عليكم ومرحبا بكم في القناه ديالي عالم اكرام للطبخ والحلويات. اليوم فيديو جديد على القناه واللي غادي نحضروا فيه واحد البريوش اولا فطائر اللي محشيه بحشوه ديال البيتزا، كتجي رائعه ولذيذه بزاف. الحشوه كتقدروا نتوما ديروا اللي بغيتوا، وبالنسبه للعجينه انا غنعطيها لكم كقاعده تقدروا تستعملوها للحلو وكذلك المالح فقط. يعني الا بغينا نديروا الحلو كنكثروا السكر، كنضاعفوا الكميه وكنقلوا من الملحه يعني بالطبع، وبلاص ما نسمو بشي حاجه اللي كتجي كتواتى مع الملوحه كنديروا ساشي ديال الفاني. هاد العجين هذا نقدروا نستعملوه في الكراس، نقدروا نستعملوه في بزاف الحوايج، كينفع بزاف في الخبز ديال البرجر، في اي حاجه بغيتوها. بالنسبه لهذا العجين هذا كنحتاجوا ليه المقادير ديالو هي انا عطيتها لكم يعني بالعبار. هنا عندنا 5 ديال الكيسان ديال الدقيق، 5 الكيسان العنبه ديال الدقيق. عندي هنايا نص كاس العنبه ديال الزيت، معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز. هنا عندي 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، وعندي هنايا بودره الحليب المجفف يعني، وعندي هنايا الملحه، وعندي هنايا واحد الضويمه ديال الثومه اللي غادي نستعملوها للنكهه. بالنسبه اللي بغى يدير الزعتر يقدر يدير الزعتر، اي حاجه كتفضلوها تقدروا ديروها، كتجي زوينه في هاد الفطائر. ندوزو دابا للطريقه. بالنسبه لهاد العجينه هذه ما كتحتاج لناش وقت بزاف في الخميره، فقط 10 دقائق يعني كتخمر لينا مجرد 10 دقائق. دابا هنا شنو غندوز ندير؟ كندير فقط 2 كيسان من الدقيق، فقط 2 كيسان كما كتشوفوا. كندير بودرة الحليب المجفف، سكر سنيده، الخميره، المليحه ديالي، وديك الضامه ديال الثومه. بالنسبه اللي بغى يدير زيت البلديه راه يقدر يدير الزيت البلديه، انا اكتفيت غير بزيت العاديه. دابا هنا شنو غادي ندوز ندير؟ غادي ندوز ندير لهذا الخليط هذا 2 كيسان نبا ديال الماء دافي. انا غادي نديرو قدامكم فوالا كما كتشوفوا. غادي ندوز ندير دابا الدقيق ديال الماء ديالي ضروري يكون دافي باش نسرعوا عمليه ديال الخميره ديال هاد العجين هذا. دابا غادي نخلطو فقط بالفوين كما كتشوفوا، كيجي الخليط خفيف بحال القوام ديال البغرير اولا تقل منه بشويه. فوالا دابا غادي ندوز يعني نخلطها مزيان بعدا، يعني ما نخليش فيها واحد الحبيبات حتى يبان ليا الخليط هكا متجانس، راه كتخلط لينا بسهوله. دابا غادي نخلي العجينه ديالي تخمر 10 دقائق، من بعد نتلاقاو. البنات من بعد ما خمرات لينا العجينه ديالنا، شوفوا تبارك الله يعني حتى لاين طلعت، يعني شوفوا البول قداش وهي راه طلعت لينا حتى لهنا. دابا شنو غادي ندوز ندير؟ غادي ندير الدقيق ديالي اللي بقى ليا كما كتشوفوا بهذه الطريقه، وغادي نعجن العجينه ديالي. غادي ندلك العجينه ديالي ومن بعد نتلاقاو باش نضيفوا لها الزيت من بعد ما نعجنوا العجينه غادي نديرو حتى نجمعوها تماما، نديرو الزيت ديالنا وندلكوها بيدينا فقط. هذه هي يعني ماشي ندلكوها فقط، نجمعوا داك الزيت ندخلوه في العجينه. بهذه الطريقه كتدلك لينا العجينه بسهوله بلا مجهود، ومن بعد نتلاقاو باش ندوزو نشكلوها. الناس كما شفتوا بعد ما جمعت العجينه ديالي ها هي، يعني انا راه جمعت هذيك الكميه ديال الدقيق راه كافيه. كنخليو يعني غير نجمعو بيدينا، من بعد ما نجمعوها نديرو الزيت في البلاصه، من بعد عاد نخليوها ندلكو، نديرو الزيت عاد نشدوها نجمعوها بيدينا وكتكون واجده. كتجي بهذه الطريقه هذه ها هي كما كتشوفوا خامره وطالقه راسها. دابا البنات انا كيف ديما فين كتخدموا نتوما غدوزو تشكلوا العجينه ديالكم الكريات على حساب الحجم اللي نتوما كتفضلوا. انا غادي نديرهم في هذا الحجم هذا هنا. غندوز نشكلهم كاملين
ومن بعد ندوزو للحشوه. البنات من بعد ما شكلنا الكويرات ديالنا كما كتشوفوا، انا في الاثناء اللي وجدت الحشوه الكويرات ديالي تنفخوا. بالنسبه للحشوه اللي غادي نعطيها لكم اليوم كاقتراح، عندنا هنايا صوص طوماط. هاد الصلصه هادي باش محضراها غير مركز الطماطم، خففتها شويه، درت ليها مليحه بزار وشويه ديال الهريسه فقط لا غير، وشويه الماء باش ما تبقاش كونسونطري. هنا عندي الزيتون اسود، الا عندكم زيتون بيض دواور تا تقدروا ديروه. عندي الطون، وعندي فلفله هكا شرائح رقيقه ما طايباش، اللي بغى يشحرها يشحرها. بما ان العجينه يعني والحشوه غيطيبوا في دقه فراها غادي تتحمر. ومني كيخرجوا مني كطيب لينا يعني مني يطيبوا لنا الخبيزات ديالنا ونقربوا نخرجوهم من الفران، عاد في ديك الاثناء كندير شويه ديال الفرomاج حمر. هنايا عندي الصفر ديال البيضه كما كتشوفوا، غيبان لكم هنا احمر حيت راني دايره فيه معلقه صغيره من لاصوص ديال الباربيكيو، وتقدروا ديروا فيه الحليب اولا، انا غير باش نحيد ديك الزفره وكذلك كيعطي لون زوين. عندي هنايا البافو هو اللي غادي نديرو في الجنيبات. دابا اول حاجه غادي ندوزو نكحزو هادشي. هادو هما الخبيزات ديالنا. شنو غادي ندير؟ كما كتشوفوا تبارك الله راه خامرين، يعني بلا ما نخليهم يخمروا، هما تبارك الله طالقين راسهم في واحد الكاس بحال هذا كما كتشوفوا، اللي يكون القاع ديالو مسطح ويعني عريض. غادي ندوز ندير هذاك القاع ديالي في شويه ديال الدقيق، غير شويه ديال الدقيق، ونديرو هنايا كما كتشوفوا. فوالا يعني ونضغط بهذه الطريقه كما كتشوفوا. نفس الطريقه غادي ندوز نديرها الاخرين كما كتشوفوا بهذه الطريقه، وانا كنضغط كندور على الجناب. ديك الساعه نتوما كتحكموا في الجناب واش بغيتو تخليوهم غلاظ ولا رقاق. نفس الطريقه كندير الدقيق، علاش؟ باش القاع ديالنا يبقى هابط كما كتشوفوا. دابا غادي ندوز نكملهم بنفس الطريقه ونوريكم شنو غادي ندير. للاسف ضاع ليا المقطع اللي كنت كندير فيه الحشوه. بالنسبه للطريقه فهي سهله جدا. كندوز ندير الجوانب بالبيض، كنديرها هي الاولى باش ما كنقيش الحشوه ديالي بالبيض، وعاد في التالي كندوز ندير معلقه صغيره من صلصه الطماطم كنوزعها، وكندوز ندير شويه ديال الطون والزيتون والفلفله ديالي او داكشي اللي متوفر عندي. هذا هو الشكل النهائي ديال الفطائر ديالنا. كما كتشوفوا كيخرجوا كميه كثيره ما شاء الله، وبدون مجهود وبدون مكونات يعني اللي هي مكلفه. بلا فروماج حمر كنقدروا نحضروا فطائر اللي لذيذه بزاف. كما كتشوفوا العجين كما قلت لكم راه قطني كما كتشوفوا، كيجيو محمرين وكيجيو لذاذ بزاف. هاد العجينه هذه كما قلت لكم تقدروا تستعملوها للحلو والمالح. غادي ندير لكم بها ان شاء الله افكار الحشوات اللي حلوه، وكنتمنى الى عجباتكم الوصفه ما تنساونيش من جيم وبارطاج باش تعم الفائده، وابوني اللي مازال ما تابوناش في لاشين، والى وصفه اخرى ان شاء الله.